العالم كلهم العالم ما عندها. يلا. بس شوف العالم كله بقرة، روح روح تاكل. حجي، الموضوع مو هيك. مو هيك. الحمد لله والشكر. انتوا التجار، انتوا التجار تدارون الفقير، والله ما تدارون الفقير، والله ما تعطون الفقير 1000 دينار لفه ما تشتروا له. محتاج طيب. وحق هذا الله العظيم اني ما شاء الله. الحمد لله والشكر، عندي بيت وعندي بسطيه، ما محتاج واحد اني. بس انتوا التجار ما ترحمون واحد بفلافل، والله ما ترح. اي. يطلع. اي يا خالي، ليش ابكي؟ ليش ابكي؟ اقول ما عندك وعالم ما عندها، ما عندها لقمة ما تاكل. بس انتوا التجار ما ترحمون واحد لفه فلافل ما تشتروا له. انتوا التجار مليارات عندكم. اعرفك اني. لا والحكي انت لا، انا ما احكي، انا احكي عن التجار كلها. انا ما احكي عن التجار، والله العظيم ما يرحم واحد لفه فلافل بربع دينار ما يعطي التاجر. صحيح، والله العظيم انا ما اقصد لك عمو، انا احكي عن التجار اني. صح يا لا؟ ليش مخازنهم، ليش مخازنهم جاي تحترق؟ لان ما يزكون على فلوسهم، ما يعطون للعالم فلوس. يا خال، رحمه على والدك، رحمه الله والدك عمي. ها، والله العظيم لفه ما يعطون الفقير، بالنبي محمد، وهذا المجدد. افضل تروح. والله العظيم هذا المجدد. لا، مو موضوع، مو موضوع، طلع خارج الموضوع. لا لا، اكو واحد مو سامح شتي، طلع عنده بيت، طلع عنده بسطيه وشغله خير من الله، هو جا يقول. الحمد لله والشكر، انا ما محتاج. انا قلت له وقف. انا ما محتاج، بس اكو غيري. ابا. والله لقمة يا ما تلزمه. ياكل. هسه يا تلزمه. ما أحكي قصة. بابا. يا عمي. راح اقول لك حكايه. هسه اي واحد تلزمه، ماكو من جماعة هنا، اي واحد تلزمه تقرا ايش راح يقول لك؟ طيب عمو، خلينا نحكي. شو يقول لك؟ يقول لك انا ما محتاج، اموري زينه، بس اكو غيري تعبانين. اي واحد لزمه هسه. يا الصراحه. هسه تعبان يا هو. ها. هسه تلزمه. تعبان؟ اه عمو، وياك لا اكو تمشي. عوالم بمنطقتنا فقيرة. أوه، أكو. تزكي عليهم، تعطيهم. بابا. الله والله يقول له انت، العظيم يقول لك ما الامور ياكلون. زينه. والله ما ياكلون. حسب فراش ما الموضوع. عندهم. تعطيهم، انت مو تاجر، اعطيهم على روح مواتاك، اعطيهم على الله أقول لك. ما يطلع من ايدك. بس خلينا خدمة، يعني انا هسه من انطي الله. من انطي نزل اعلان. ها؟ من انطي. لا، مو ولا الإعلان. ايش بدك اليوم انطاني؟ ها؟ ايش بدك ما بس هو اللي يعلن. رحم الله لك، لا توجه كلامي ليه؟ لا، ما دا وجه. لا، مو تقول لي، تقول روح انطي، تقول روح انطي. والله ما لما يصير. ما يرحمون واحد التاجر. تمام. بالنبي اكو حمامين هنا ما يعطوهم ربع دينار زيادة. من ياكله؟ والله العظيم. من ياكله هذا؟ غير عراقيين لو اجانب؟ رحم الله والديك. بس التاجر ما زين، من يرحم ياكل الفقير. هاي انواع الفواكه؟ من جاي ياخذها؟ من شايف هاي الفواكه؟ من يعرفها؟ فقره تاكلها. من كان شايفها؟ مو خير؟ اعطينا اي دولة بيها خير. عم، الخير ضال، والله الخير ضال. وهسه هالة لازم تحكي وياه شويه، وقال لك والله الامور زينة بس غيره تعبان، غيره تعبان. اكو تعبانين بس نسبتهم كلش قليل. يلا يلا، نتمنى العراق يعيش كله بخير ان شاء الله، نتمنى. والله اذا ما دام موجودة الفضائيات، العراقيين يبغون يبكون ويلطمون ويصيحون كل شيء ماكو، وكل العالم راح ينجلط وتموت من وراء هذا الحكي. ما حد يقول الحمد لله وشكر. ما اعرف ليش. تريد واحد يحمد ربه ويشكره، ماكو. يمكن واحد بالالف. واحد ينقل معاناته يقول له. شو استفاد؟ شو استفاد؟ ينقل معاناته، ايش عنده؟ الاستفادة شنو؟ الاستفادة راح ينطيك؟ اللي غيرك يحس. راح ينطيك؟ احكي الواقع وفوق. ليش هو عالم؟ كلهم قاعدي. صح. لا، شنو قاعد تسولف، تحكي على نفسك، انت عندك. هو انا قلت لك. العالم ما عندهم. انت جيت متاخر. قلت لك بس لا. انا عندي و99 انت عندك. العالم كلهم. العالم ما عنده. يلا. بس شوف العالم كله بقرة، روح روح تاكل. حجي، الموضوع مو هيك. مو هيك. الموضوع، حجي، الموضوع. روح. حجينا مو هيك الحكي، كل من العالم كله بقرة. حجي، كل من يعطي رايه، هو رايه محترم ورايه فوق الراس. ماكو فيها رايه. عمي. اكو رايه. ابو منو حضرتك؟ سلام نور حمر الشبيب. استاذ سلام، كل شخص شلون؟ ماكو فيها برايه. انا باوع، لازم احنا انا بالنسبة لي انا اسمع وانقل، انا اسمع وانقل. شنو الاذاعة انا مالتك؟ سامراء، زين. سامراء. اكو طبقه فقيره، اكو طبقه غنيه، فانا حكيت بس يا انا أخي قبل شوية مو حكيت. انت تحكي على من رايك، انت عندك، العالم ما عنده.